أين الله؟ أين الله؟ نسمعها كثيرا حتى ممن يئس بقلبه. أين الله؟ الله عز وجل ليس بغافل. فأنت انظر دائما لعين الابتلاء على أنه الله يريد منك الخير، فسلم نفسك لله. سلم نفسك لله كما الطفل يسلم نفسه لأبيه وأمه. افعلوا ما شئتم، افعلوا ما شئتم. فلما يصبح الطفل يكبر وينمو ويتكل على نفسه، يصبح يرجع القرارات لنفسه فيأخذ حيز الاستقلالية. لا تأخذ حيز الاستقلالية عن الله، إياك. لهذا أنت لما تصل لمرحلة تأخذ حيز الاستقلالية مع نفسك يبتليك الله بالأوجاع لترجع إليه. لن تستطيع أن تستقل. رزقك بيده، عمرك بيده، أمرك بيده، قدرك بيده. فلا تظن أنك تستقل عن الله. شوف نصيحة، أنا أعلم أني استطردت كثيرا، لكن نصيحة: لا تنهزم من الداخل، كن قويا، كن قويا. إذا انهزمت من الداخل سيأتي مرحلة تهزم من الخارج. النبي صلى الله عليه وسلم أول ما استعاذ: اللهم أني أعوذ بك من الهم والحزن، لأنه أنت إذا وقعت بهم يؤدي للعجز والكسل، يؤدي لعدم الحسن بالظن بالله، يؤدي لأن لا تتفائل. الله دائما يريد منك أن تتفائل. يحب الله أن تكون أنت متفائلا، ما يحب الذي ينظر بالتشاؤم، لأن النظر بتشاؤم سوء ظن بالله، سوء ظن بالله. أحسن دائما، كن متفائل. الله عز وجل سيأتي بالخير دائما، سيأتي بالخير. إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم، خير دائما. فإياك والهشاشة الداخلية، كن قويا صلبا، كن قويا صلبا. ولو عاداك كل من عاداك اعلم أن القدر بيد الله. لا يجري الله القدر ليرضي أحد، لا يجري الله القدر ليرضي أحد، بل ليرضي الحق سبحانه. فلا تظن أن الله إذا ابتلاك أرضى غيرك على حسابك، ولكن الله يجري الحق كيفما كان ومتى ما شاء. فلهذا ثق بربك واستعن بالله، واعلم أن الدنيا كالشمس تشرق ضعيفة ثم تلجأ للظل من حرها في الظهيرة ثم تغيب. وهكذا الدنيا، يوم لك ضعيف أنت واهن، ويوم لك أنت في عز قوتك وشبابك ومالك وجاهك، ثم تغيب لا محالة، ستغيب، ستوارى لا محل. لا، المجد لا يبقى لأحد، المجد لا يبقى لأحد. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. هذا ملخص الحياة. لهذا أنت سلم نفسك لله. ملخص قصة أيوب عليه السلام: أن تسلم نفسك لله.